في سوق الموبايلات قلما لما تلاقي شركه من شركات الموبايلات دي بتحقق المعادله في جميع فئاتها، سواء في السعر او سواء في الامكانيات اللي بتقدمها للمستهلك. زد تي اي عملت المعادله دي بالفعل. النهارده هنستعرض مع بعضينا تليفون فوق الوصف والرائع جدا، زد تي اي نوبيا ريد ماجيك 7 اس برو. امكانيات قويه، سعر تنافسي، في ايد الناس المتوسطه والاعلى كمان. بتحقق امكانيات قويه بالتليفون ده. ابقوا معنا وشوفوا الحلقه دي حتى نهايتها عشان تعرفوا سعر التليفون وتشوفوا امكانياته القويه جدا. هنستعرض مع بعضينا زد تي نوبيا ريد ماجيك 7 اس برو. ابقوا معنا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر للتكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. في سوق الموبايلات او الشركات اللي بتقدم الموبايلات ديت او بتصنعها، بنلاقي دايما بيعملوا فئات في الموبايلات دي بتخاطب فئة الجيمرز او الجيمنج. ولكن ان الشركة تخاطب مش بس فئة الجيمرز نفسهم، وتخاطب كمان صناع المحتوى بتليفون يقدم جميع المواصفات سواء في الجيمنج او سواء لصناع المحتوى بأداء قوي يساعدهم على صناعة محتوى هما بيحبوه وإمكانيات تقيلة، ده قليل جدا. زد تي اي بتحقق المعادله دي بالتليفون اللي هنستعرضه النهارده مع بعضينا، وهو نوبيا ريد ماجيك 7 اس برو. تليفون جاي بعتاد قوي، امكانيات تقيله. بيعتمد التليفون دوت على 3 حاجات: نظام التبريد والطاقه والبطاريه، ونظام الشاشه الرائعه، والبروسيسور اللي فوق الوصف اللي بيقدم اداء قوي بيساعد التليفون ده ان يديك جميع الامكانيات اللي بيقدمها اي تليفون تاني فلاج شيب. كل ده بقيمه سعريه قليله او متوسطه تناسب الفئات المستهلك المتوسط او اللي اعلى منه قليلا. هنستعرض مع بعضنا النهارده زد تي نوبيا ريد ماجيك 7 اس برو. ولكن قبل ما هنبتدي نستعرض مش هنسى اوصيكم زي كل مره، ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول في ساعتها. صندوق الوصف اسفل الفيديو او ديسكريبشن هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا وشركه امازون. خشوا خدوا فكره عن المعدات واشتروها دعما للقناه. يلا بينا نستعرض مع بعضينا زد تي نوبيا ريد ماجيك 7 اس برو. يلا بينا. التليفون أعلن عنه في 11 يوليو 2022، ابتدى يطرح للبيع في 15 يوليو 2022. أبعاد التليفون ده 166.3 في 77.1 في 10 ملم. الوزن بتاع التليفون دوت 235 جرام، ويبان ان هو وزنه تقيل شويه، وده لوجود الحته اللي ورا اللي شبه الالومنيوم او الحديد اللي بيساعد على نظام التبريد وتعليه كفاءه التبريد عشان الطاقه اثناء لعب الجيم. طبقة الحماية الأمامية من نوع الكورنينج جوريلا جلاس الفئة الخامسة. التليفون دوت الطبقة الخلفية من الإزاز مطعمة بالحديد للتبريد، والفريم من الألمونيوم. التليفون ده مجهز إنه يركب له شريحتين اتصال. بيعتمد التليفون دوت على نظام التاتش في التريجر أو الكبسات الجانبية اللي مخصصة للجيم بفريش ريت أو تاتش سنسيتيف 520 هرتز، بلت ان كولينج فان او في مروحه للتبريد من الخلف، وبتبان جدا في الوانها الشيك اثناء تشغيل الجيم. في المنتصف من الخلف هتلاقي فيه نظام ألمونيوم، وده بيساعد اكتر للتبريد، وهنتكلم باستفاضه اكتر لما نيجي نتكلم في موضوع البطاريه ديت. نيجي بالنسبه للشاشه. الشاشه من نوع الاموليد، مليار لون، بتردد او ريفريش ريت 120 هرتز. النتس بتوصل من 600 ل 1200 نتس. بالنسبه لمساحه الشاشه 6.8 انش بقوه استحواذ 87.1%. ريزولوشن الشاشه 1080 في 2400 بكسل بقوه 387 بي بي اي. وطبقه الحمايه زي ما احنا قلنا كورنينج جوريلا جلاس من الفئه الخامسه، والتليفون ده للاسف ما بيدعمش او مش مقاوم للماء او للتراب. النظام السيستم اللي موجود في التليفون ده نازل باندرويد 12، والواجهه هتبقى ريد ماجيك 5.5. التليفون ده بيتميز ان هو نازل باخر صيحه في الشبايه او البروسيسور كوالكوم سناب دراجون 8 بلس الجيل الاول 4 نانومتر. زي ما احنا عارفين ده اوكتا كور،
والنواة الرئيسيه بقوه 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2. الثلاث انواع المتوسطه بقوه 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710. والاربع انواع الموفره للطاقه بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510. بالاضافه لكده في كور كمان، وده منزلاه زد تي اي اسمه ريد كور 1. ده بيساعد البروسيسور دوت انه بيفضيه تماما في موضوع النوتيفيكيشن ومعالجه الصور وي. بيخلي البروسيسور السناب دراجون متفرغ تماما لموضوع الجيم، وبيدي اقوى طاقه لمعالجه البيانات الداخليه او الخارجيه اللي داخله على التليفون. وده الميزه الاولى اللي احنا بنتكلم عليها. نيجي بالنسبه للجي بي يو او وحده الرسوميات، تبقى ادرينو 730 وبيدي اداء قوي جدا مع التليفون دوت. للاسف التليفون ده ما بيركبلوش كروت ميموري، وهنعرف ليه دلوقتي. الذاكره اللي موجوده او اللي بينزل بيها التليفون 256 جيجا بايت، 512 جيجا بايت، 1 تيرا بايت، عشان كده ما فيش كارت ميموري. اما بالنسبه للرامات فبينزل ب 12 جيجا بايت مع ال 256، و16 جيجا بايت مع ال 512، و18 جيجا بايت رام مع ال 1 تيرا. الذاكره من نوع اليو اف اس 3.1. نيجي بالنسبه للكاميرات اللي بتأدي اداء قوي جدا، بتساعد صناع المحتوى، ودي الميزه الثانيه فيها. الكاميرا الرئيسيه 64 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.8 ودي عريضه بتدعم البي دي اي اف والاوتو فوكس. الكاميرا الثانيه 8 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2 ودي عريضه. الكاميرا الثالثه الماكرو بتأدي او بتدي بقوه 2 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.4. نيجي بالنسبه للفلاش LED فلاش، بيدعم تصوير الاتش دي ار والبانوراما. الفيديو تصوير بيوصل ل 8K و4K بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي، فهي في المنتصف اعلى ودي بقوه 8 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2 ودي اندر ديسبلاي او تحت الشاشه. امكانيه جميله جدا بيقدمها التليفون باداء رائع وقوي في التصوير. بتدعم تصوير الاتش دي ار والبانوراما. تصوير الفيديو 1080 بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. طبعا اللاود سبيكر مش هنتكلم عنه لانه ستيريو باربع سماعات قويه بتأدي وبتطلع صوت رائع جدا. نيجي بالنسبه للجاك، بيركب له جاك 3.5 وده عشان يستخدموه الجيمرز اثناء اللعب بالجيم. نيجي بالنسبه طبعا لوحدات الكوميونيكيشن، فهي باعلى حاجه لان التليفون بيقدم طبعا اعلى قوه واعلى اداء. الواي فاي باحدث حاجه وبيدعم ال 6 اي. نيجي بالنسبه للبلوتوث اخر فيرجن 5.2. الجي بي اس دول باند، والان اف سي موجود، الراديو مش موجود. يو اس بي من نوع تايب سي 3.0. نيجي بالنسبه للسنسور، البصمه اسفل الشاشه اوبتيكال. ونيجي بالنسبه للسنسورز بالكامل موجوده في التليفون ده. اداء البطاريه 5000 ملي امبير، وهنتوقف شويه بس عشان اشرح لكم موضوع البطاريه والطاقه، ودي الميزه الثالثه والقويه في التليفون ده. التليفون دوت فيه 9 طبقات من نظام التبريد للتليفون دوت عشان يدي اداء قوي جدا. اولا نظام التبريد الداخلي اللي بيبقى شبه ورقه الشجر، وبيخلي الميه تمشي في مسارات صغيره تقدر تبرد البروسيسور عشان يدي اداء قوي جدا. موضوع الفان او المروحه اللي موجوده اللي بتسحب وبتطلع الحراره عن طريق الفتحات الجانبيه اللي موجوده بجانب التليفون زي ما الفيديو والصور مبينه. نيجي بالنسبه للالومنيوم الخلفي اللي موجود اللي بيدعم بقوه نظام التبريد. والبروسيسور الاخر اللي موجود اللي هو ريد كور 1 اللي بيساعد على اخذ بعض المعالجات زي نوتيفيكيشن زي تصوير زي الى اخره، وبيفرغ تماما السناب دراجون عشان يدي اداء قوي. 9 طبقات فعلا قويه بتدي اداء وبتخلي نظام التبريد قوي جدا عشان التليفون ده يدي اداء قوي. التليفون ده زي ما احنا قلنا البطاريه بتاعته بتنزل 5000 ملي امبير، معاه فاست تشارجنج 135 واط، بيشحن 50% في 5 دقائق يا جماعه، و100% في 15 دقيقه. الباور ديليفري بتاعه من نوع 3.0. التليفون ده فيه 4 الوان، بلاك والجراي والسيلفر واليلو اللي هو نازل بدعم من ترانسفورمرز او
افلام ترانسفورمرز بامبل بي او اللون الاصفر الجميل اللي موجود في الفيديو في الانبوكسنج اللي انا حاطه في الحلقه دي. السعر المبدئي لاقل فئه فيهم هم 770 يورو. يعني احنا بنتكلم يا جماعه تقريبا في 15000 جنيه بالنسبه لتليفون بيدي الاداء الرائع ده قبل الجمارك والضرايب. لو نزل مصر ان شاء الله او وردت اخبار ان شاء الله في نزوله هنفردها ان شاء الله ونقول في الحلقات بتاعتنا اللي جايه باذن الله. حتى الان لم يتم الاعلان عنه ان هو نازل مصر. اللي موجود بس هو ال7 برو مش ال7 اس برو، والفروقات ما بينهم بسيطه جدا في الثمن وفي الاداء برضه. لغايه هنا انا تقريبا خلصت الحلقه وقلت مواصفات التليفون اللي تقدر تخليك تاخد قرار اذا كنت تشتريه او لا. مش هنسى زي كل مره اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهرد عليكم على طول. ما تنسوش صندوق الوصف اسفل الشاشه، مهم جدا، في لينكات من جوميا وامازون، خشوا وخدوا فكره. عجبتكم معدات اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماعكم حضراتكم، اسفين للاطاله، والسلام عليكم.